اهلا بيكم معانا مرة تانية. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد، وبنكمل موضوعاتنا في الموديولز بتاعتنا هنا. فهنا في سؤال بيقول in a newborn suspected of having Down syndrome، يعني newborn وفي احتمال انه Down syndrome. Which of the following investigations are routinely indicated in all patients with Down syndrome regardless of the symptoms؟ هم حاطين مجموعة حاجات هنا اهوت، يعني شيست اكس راي، ايكو كارديوجرافي، هيد الترا ساوند، رينال الترا ساوند، ابر جاستروانتستينال سيريس. هو في معلومة في الداون سيندروم تهمنا قوي، ان الكارديو فاسكولار كومبليكيشنز هي يعني يقينا بتبقى موجودة غالبا في اغلبها ابنورماليتي فيها. عشان كده ايكو كارديوجرافي هو اكتر حاجه تهمني في حاله داون سيندروم، ان انا اشوف القلب متاثر ولا لا. هيد الترا ساوند، رينال الترا ساوند، chest اكس راي، upper GIT series، they are just general investigations. ولكن هنا كداون سيندروم ببقى قلقان قوي من الكاردياك effects بتاعت الداون على الهارت، relatively very common وفي الداون، ولازم اعمل ايكو كارديوجرافي زي ما انا كاتب هنا. هنا هوت الموست كومن كاردياك ديفكتس في الداون سيندروم ككاردياك. في اس دي ممكن نلاقي في اس دي، بيتن داكتس ارتريوزس، والفالوت تترالوجي. يعني شوفوا احتمالات ان الفالوت ده يبقى عنده كاردياك افكشن عالي جدا كما راينا. طيب هنا هوت السؤال اللي بعد كده. 45-year-old man collapses at home and is brought to accident and emergency. He has a fever، عنده fever. يعني واحد 45 سنة collapsed ولقوا عنده fever، درجة حرارة عالية 39.5، والبلاد بريشر بتاعه داخل في hypotension 90/60. although he is in a lucid state، يعني لسه ما الامور مش واضحه نهائيا. يعني ما دخلش لسه في مرحله اسوأ من كده. bruises can be seen on his skin. لقوا bruises على السكين. بدأنا نفكر بقى كده. which he remembers being present before he fell. يعني دي كان موجودة عنده قبل كده. blood tests show the patient to have a normocytic anemia، في شوية anemia with low platelet count and increased fibrin split products. هنا بقى يعني في حاجة لازم تتحط في بالنا في الميديسين. أنا يوم ما ألاقي عيان جاي فيه بروزس، كلمة بروزس كانت هنا واضحة موجودة، أوكي، ومعاها increase في الفايبرين degradation products أو increase split products. دي typical حالة DIC disseminated intravascular coagulation. هي دي اللي بتتكسر فيها، بيحصل consumption الcoagulation factors في حتة تعمل coagulopathies. ولكن هي أساسا عشان بيحصل consumption بتقل الكواجليشن فاكتور في الدم فتعمل بروزس في حتت. هي واضح ان هو في شيء حصل تسبب له في الفيفر، وساعات تحصل مع انفكشنز ككومبليكيشن عنيفه جدا، الديسيمينيتد انترافاسكولار كواجليشن. طبعا الورم اوتو اميون هيموليتيك ما فيهاش انكريز فايبرين سبليت برودكتس. they are rather specific لموضوع الدي اي سي اللي هو اللي بيتكسر زي ما قلنا وبيطلع فايبرين ديجراديشن برودكت عاليه. دي relatively very specific له. الكولد اوتو اميون هيموليتيك انيميا برضو ما فيهاش فايبرين ديجراديشن برودكتس. باروكسيزمال نوكتورنال هيموجلوبينوريا ما قالش اليورين بيبقى دارك في المورنينج مثلا او كده. الثلاسيميا ماينور برضو مش هيزيد الفايبرين ديجراديشن او سبليت برودكتس. فيوم ما الاقي انا بروزس هنا هوت في كلينيكال كونتكست كده وداخل العيان في حاجه سيريس، يعني هي الموضوع هي كولابسد، حراره عاليه، بلاد بريشر واطي، ولا وبروزس موجوده، وانكريس فايبرين ديجراديشن او سبليت برودكتس، دي تساوي على طول disseminated intravascular coagulation اللي هي consumption coagulopathy.
يعني بيزيد الكلوتينج جامد قوي نتيجه ستيمولس معينه حاصله، انفكشنز الى اخره، في اسباب كثيره ليها. يحصل كونسامشن للبليتلتس، يحصل ثرومبوسايتوبينيا، وكونسامشن اوف كلوتينج فاكتورز كمان تبدا تقل، يقوم يحصل ايه؟ بليدنج، اللي هو الايه؟ الدي اي سي. child هنا بيقول ايه؟ في طفل عنده سنتين، his weight 12 كيلو جرام. What is the maintenance fluid requirement for him if he is severely dehydrated؟ سؤال جميل ومتكرر لأهميته الحقيقة. يعني ان لحد طفل severely dehydrated احسب له الكالكوليشن ازاي؟ هي الكالكوليشن عامة بتتحسب بفورميلا معينة افكركم بيها للتشايلد ما بين وزن 11 ل 20، وده الطفل ده واقع فيها. الديلي فلويد ريكوايرمنت تبقى 1000 ملليلتر زائد 50 لكل كيلو جرام فوق ال 10. طب ده 12 هياخد 1050 لكل كيلو فوق ال 10، يبقى ياخد 100 كمان. يبقى الإجابة النموذجية هنا هتبقى 1100 ملليلتر بالنسبة لهذا الطفل اللي وزنه 12 كيلو جرام وسيفيرلي ديهايدريتد. وشفنا المعادله كيف تحسب في السيفيرلي ديهايدريتد تشيلدرن، ان احنا بندي 1000 ملليلتر زائد 50 لكل 50 ملليلتر بير كيلو جرام لكل كيلو جرام زياده فوق ال10. طيب هنا هو في سؤال لطيف بيقول which one of the following is the most important cause of jaundice presenting in the first 24 hours of life؟ يعني نيونيت اهو، حالة نيوناتولوجي jaundice في الفيرست 24 hours. ايه اكتر حاجة الموست important cause of jaundice في الفيرست 24 hours؟ هل prematurity؟ هل hemolytic disease of the newborn؟ breast milk jaundice؟ too far يعني بالموضوع. early onset sepsis وفسيولوجيك jaundice. طبعا فسيولوجيك jaundice بتعمل، ولكن الموست امبورتنت اللي يعني يعتبر اهم واحد فيهم هو في النيونيت في اول 24 ساعه هو الهيموليتيك ديزيز اوف ذا نيو بورن. يعني دي هي اخطر حاجه واهم حاجه. الحاجات التانية كلها تعتبر حاجات بسيطة جنب هذا الأمر اللي هو يعتبر في غاية الأهمية، اللي هو hemolytic disease of the newborn هو الموست important. إن لازم أضعه في الاعتبار وأخد بالي وكذا. الحاجات التانية حاجات بسيطة جدا جنبه تعتبر يعني. فأهم واحد فيهم اللي أنا يعني ما عدهوش بسهولة اللي هو يكون الطفل ده عنده hemolytic disease of the newborn. شايفينه جوندست ازاي؟ النيونيت ده وعنده hemolytic disease of the newborn مخليه عنده جوندس واضحه. طبعا الاسباب التانية ممكن تعمل جوندس but they are not the most important. فاهم حاجه هنا ان انا اركز على الموست important واكسكلود الاول، وبعد كده نبدا نفكر بقى. هنا عندي 18 month old boy، يعني ولد عنده 18 شهر. هو was previously well، كان زي الفل قبل كده، و developed fever و irritability for 3 days. جاله الطفل common fever و irritability 3 أيام. he was not coryzal، ما كانش فيه عطس واعراض اللي هي الفلو العاديه. Mother tells that she kept giving him antibiotics and the fever subsided spontaneously on the 4th day. يعني هي الأم اتصرفت من نفسها وادته شوية antibiotics والفيفر اتحسنت على اليوم الرابع. Followed by هو بقى دينا الكلام الكبير. Followed by the appearance of this widespread maculopapular rash. what is the most probable diagnosis؟ هو معذرة هو مش حاطط الراش في هذا السؤال، المفروض يضاف، ولكن انا هوريكم شكل الراش اللي هو ماشي مع هذا الدايجنوزس. الراش ظاهر في البودي كله بتاعه كده هو ماكيلوبابولار راش على اليوم الرابع. فهنا باختصار شديد انا يوم ما الاقي حالة كده طفل فيفرش وجاله ماكيلوبابولار راش على اليوم الرابع مغطي كل ده زي ما شفنا وايد سبريد ماكيلوبابولار راش بعد اليوم الرابع، دي تيبيكال مع كونديشن معروفه في الاطفال الصغيرين اللي هي روزيولا انفانتم.
فهنا كلمتين عن الريزيولا دي also known as ريزيولا infantum أو sixth disease or exanthema sabatum. كل دي أسماء إيه للريزيولا infantum. is a viral infection that typically affects the children زي ما شفنا كده. الهيومن هيربس فيروس 6 or human herpes virus 7 هم اللي بيعملوا الريزيولا. يعني لو واحد سألني ايه اللي بيعمل ريزيولا، ده فيروس اللي هي قلنا فيفر، وعلى اليوم الرابع بيبدا الراش الماكيوبابيلا في الاطفال، وهي بناين عامه كونديشن. لكن اني نوع فيروس بيعملها هيربس فيروس 6 و7. ما انتوا عارفين في مليون نوع، ف6 و7 هم اللي بيعملوا الريزيولا ايه انفانتم اللي شفناها في هذه الحاله على اليوم الرابع بعد فيفر كده ما حدش فاهم لها سبب. فيفر سبسايد سبونتينيوسلي على اليوم الرابع on the fourth day followed by، يعني مش الفيفر معاها الراش، لا ده خلصت الفيفر وبدا الراش. دي تيبيكال ماكيوبابيلا راش ده بتاع الريزيولا ايه انفانتم اهي. واعتقد الصور ايه بتتكلم ايه بتوضح ايه نفسها هنا. طيب عندي بعد كده سؤال جميل. 30-year-old primary gravida presents at 34 weeks gestational age. حلو، جايه في الاسبوع الايه ال 34 with blood pressure 170 على 100. الله دخلنا ايه في hypertension، لا الكلام كده بقى مش حلو. وهيدك، الله الله ده الموضوع كبير. epigastric pain visual abnormality والله وبروتينوريا. يعني هو ناقص الممتحن يطلع جوه السؤال يقول لك دي حاله ايه اكلامسيا يعني او بري اكلامسيا وتوكسيميا اوف بريجنسي. يعني هي ناقصه كده ان هو يحط لك الاجابه مكتوبه، لان هي واضحه بهايبرتنشن اوف بريجنسي مع هيدك epigastric pain وفيجوال abnormalities وبروتينوريا. ده typical توكسيميا الاكلامسيا والبري اكلامسيا. البايوفيزيكال بروفايل اوف ذا فيتاس كان 8 على 8. يعني انت ممكن تلحق حاجات كتيره دلوقتي. which one of the following is the immediate response. شو يا جماعه، اذا ذكرت الاكلامسيا والبري اكلامسيا في مرحله زي كده اللي هو مرحله الايه الهايبرتنشن ما دخلتش لسه في كونفولجنز، فالحمد لله هي في مرحله بري اكلامسيا هيدك هايبرتنشن epigastric pain فيجوال ابنورماليتيز ده بدا القلق هنا وبروتينوريا. ده على طول على طول وبلا تفكير ندي مغنيسيوم سلفيت انترافينوس immediately. دي لايف سيفنج ما فيهاش مجال للهزار. الحاله هي بتنطق قدامنا واحده برايمي جرافيدا في الاسبوع 34 وجاي لها الاعراض اهي بتاعه الايه البري اكلامسيا السيفير اللي لازم تاخد مغنيسيوم سلفيت انترافينوس. كوني بقى ايه دي هتحسن كتير من الحالات. موضوع بقى emergency section لا نجرب دي الاول طبعا عشان ندي فرصه للعلاج. give beclomethasone to induce fetal lung maturity. كل ده البرفورم امنيوثنتيز كل الكلام ده ياتي ما نفكرش فيه غير ان انا ادي الاول مغنيسيوم سلفيت انترافينوس في حاله البري اكلامسيا، وبعد كده اهي المغنيسيوم سلفيت وادي اعراض البري اكلامسيا المختلفه الايديما والهايبرتنشن والفيجوال ديستربنس والبروتينوريا. ودي زي ما قلنا اذا حدثت فلا نفكر في شيء قبل ما ندي المغنيسيوم سلفيت انترافينوس، وبعد كده نبدا نفكر في ايه اي احتمالات اخرى. هنا عندي 16-year-old girl بنت عندها 16 سنة has an enlarging mass on the right side of her neck. في زي ايه lymph node كده ايه على الرايت سايد بتاع النك for the last 6 weeks. يعني بقى عندها lymph node ايه هنا او mass هنا. She has no other symptoms. She has a 2 centimeter lymph node in the right anterior triangle في النك. يعني فعلا هي lymph node and several small other lymph nodes. ده كذا lymph node ايه enlarged عندها. التونسلز اللي هو enlarged و covered by gray membrane. شوفوا يوم ما التونسلز يبقى عليها جراي ممبرين، وانا احب ايه اديكم ايه صوره لتخيل ايه شكل الجراي ممبرين ده بيبقى ازاي. دي على طول تخليني افكر في حاله infectious ايه مونونيوكليوزس.
اللي ياكد لي الاتجاه ده ان في ليمف نودز، ده هو اسمها التاني ايه لو تفتكروا، حد يفتكر معايا كده؟ ايوه، جلاندولار فيفر، اللي هي بتاع الجلاز بتاع الليمف نودز. جلاندولار فيفر بتاع الليمف نودز، انفكشس مونو اي نيوكليوزس. فطبعا مش معقوله ابدا اضع في اعتباراتي الليوكيميا والليمفوما والساركوز، مفيش حاجه منهم تعمل لي التونسل اللي عليها جراي ممبرين. دي تيبيكال مع الاعراض اللي موجوده، دي تيبيكال حاله ايه؟ انفكشس مونو نيوكليوزس، عندها ليمف نود انلارجمنت هنا اهوت، وكذا ليمف نود برضه في النك وفي حته تانية، والتونسلز انلارجد وعليها جراي ممبرين. دي حاله تيبيكال ايه؟ انفكشس مونو نيوكليوزس. طيب عندي هنا النورمال فايندنج في نيو بورن بيبي انكلودز all of the following except، كل دول نورمال. الفيرنكس كازيوزا، حاطط مونجوليان سبوتس دي نورمال، حاطط ستروبيري ليفز، فاجينال بليدنج بريست انلارجمنت، طبعا معروف بعد الولاده ممكن يحصل فاجينال بليدنج نتيجه الايه؟ السادن ايستروجين ايه ويذرول اللي بيحصل حتى معه، والبريست انلارجمنت تاثيرات الهرمون ممكن تكون مأثره على الجيرل شويه، لو البيبي جيرل، فممكن تبقى في شويه بريست انلارجمنت من تاثير الهرمونز. ولكن الحاجه اللي هي مش نورمال واعتبرها على طول ابنورمال، اللي هي ستروبيري نيفاس. ليه بقى؟ واحد يقول لي ليه اشمعنى اخترت الايه الستروبيري نيفاس دي واعتبرتها ابنورمال؟ لان دي اساسا عباره عن هيمانجيوما، فدي مرض، يعني مش حاجه بقى تتفوت كده وخلاص، لا ده دي كونديشن معينه، يعني سيريس كونديشن انفانتايل هيمانجيوما. الستروبيري نيفاس دي ما تعتبرش حاجه نورمال كده وعدي وريأشور ويلا بالسلامه، لا ما هياش بالبساطه قوي دي. فدايما هنا لما اجي ابص على الحالات هي دي، الفيرنكس كازيوزا، المونجوليان سبوت اللي هي البلوش اللي قلناها في ماكيول على اللور باك والابر باتوكس، فاجينال بريدنج وبريست انلارجمنت، ده رياكشن للهرمونز وانها بتبدا تقل فجاه في الطفل او تتغير او تكون متغيره اصلا فكل دي ممكن قوي نلاقيها نورمال وايه وتعدي وخلاص. ولكن الستروبيري نيفاس ديت ليها خاصيه انها مينينجيوما، يعني الله اعلم عنده في يعني اذر مينينجيوما الحته الثانيه، هل دي جزء من مانيفستيشن اوف بيجر سيندروم؟ كل دي بتوضع ايه في اعتبارنا. فدي الستروبيري نيفاس اهي، دي تعتبر نوع من الهيمانجيوما اللي انا ما اقدرش اعتبرها هي جاست نورمال ثينج وكده وخلاص.